من فترة قابلني صديق بيقول لي: علاء، من فضلك ما تعرفش حد ممكن يدخل معايا شراكة يديني فلوس يمول لي بيها المحل بتاعي؟ فقلت له: ممكن، بس ممكن اعرف منك شويه تفاصيل. قال لي: اتفضل. قلت له: نمره واحد كده، حضرتك محتاج قد ايه؟ قال لي: لا، اي مبلغ، ما فيش مشكله خالص، يعني انا ممكن ان انا استحمل اي مبلغ. قلت له: طب حضرتك هتدي له قد ايه بعد قد ايه؟ راح قال لي: لحظه بس، هتدي له قد ايه؟ انت عايز مني نسبه ثابته؟ حرام عليا، ده يدخل في دائره الربا. قلت له: طب الناس اللي هتيجي النهارده تشاركك، هتشاركك في الاداره ولا هتشاركك في جزء ان هي يديك فلوس وانت اللي بتدير؟ قال لي: لا لا لا، يديني فلوس من غير ما يدير معايا. قلت له: طب ايه المقابل عشان يديك فلوس من غير ما يدير معاك؟ قال لي: هياخد نسبه. قلت له: يعني كده النسبه مش هتبقى ثابته؟ قال لي: اه. قلت له: طب ما تديني رينج كده من وإلى. راح قال لي: والله يا علاء، نقوله مثلا 5%، 10%، ممكن 15%، ما نقدرش نقول اكتر من كده يعني. قلت له: طب دلوقتي لما البنكين اللي موجودين في مصر مثلا، اللي هم البنك مصر والبنك الاهلي، هم البنكين الحكوميين اللي موجودين، مديني اننا نقدر نعمل شهاده معاهم ب 27% و23.5% و23% يومي، نازل يومي، من غير ما تحمل ريسك، ما يكون عندي مخاطر، من غير ما يكون عندي مشاكل. حضرتك تحصل لك حاجه، توفاك الله، ربنا يديك الصحه والعافيه. المهم ان في ضمانات كتيره حضرتك مش هتقدر تديها لي زي البنك ما هيوفرها لي، يبقى انا اجي ادي لحضرتك الفلوس ليه؟ راح قال لي: يعني انت شايف ايه؟ قلت له: يعني انت لو ما قدامكش طريقه ثانيه ان انت تاخد بيها فلوس غير الطريقه ديت، يبقى ملهاش لازمه، لان محدش هيديك فلوس. دي كده كانت مشكله التمويل مع صديق لي. مشكله التمويل حضرتك لو النهارده بتفكر ان انت تجيب فلوس من بره حد ان هو هيديها لك، او انت عاوز تزود راس المال بتاعك، او ان انت عاوز تاخد قرض معين، لازم اللي انت مشارك بيه اللي هو الملكيه بتاعتك انت ما تعديش نسبه 50%. اكتر من كده الموضوع هيبقى فيه خطوره يا صديقي. لازم تكون دارس السوق كويس وعندك اجابه مهمه قوي: انت هتدي كام وهتقدر تسدد الديون بتاعتك ولا لا؟ لو حضرتك ما عندكش اجابه واضحه للامر ده، ارجوك ما تعملش بزنس.